بجاية السوق تاع سطيف وحابين شاريين على ربي، والسوق مازال هو هو، ما كان لا بيع لا شراء. السوق غالي وما كان لا بيع لا شراء. جيت نشري وجيت نبيع en même temps. عندنا السكودا هذه وعندنا الرانج. وشحال عطاوكم فيهم؟ مازال ما ساموناش. ما كان لا بيع لا شراء والو، السوق راه حابس. في السوق تاع الصيف جينا نشريو طوموبيل، حنا هنا الطوموبيل اللي تروح تمس فيها غالية، السوق راه طالع بزاف، ما كاينش كيفاش تمس، اللي من 300 وطلع، انت عندك هذا وين سمت كليو quatre قال لك 240 وما بايعش، واش راح نديروا؟ باه راح نشريو حنايا؟ منين راح نجيبوا الدراهم؟ حنا رانا شهاره، صاحبي يخص 7 ملايين و 7 ملايين، منين راح نجيب؟ جيت من عين مليله السوق تاع الصيف، وانا اليوم في السوق تاع الصيف جبت كليو quatre 2019. واش عطاو فيها؟ عطوني فيها 312. وديتها بعيد. مازال شوية. واش راك تشوف في السوق اليوم؟ السوق والله الناس تدور بصح الشاري ما كانش. جينا كش ما نشريو اخويا، رانا كل سمانه هنا ما لقيناش، السوق رايح يزيد، ناس تقول يهبط يهبط وما كانش. السوق طالع، السوق طالع وتعبنا في الشراء والله، تعبنا بزاف. البيع ناقص شوية، ناقص، الشاري خايف، هو ترخف شوية mais مش بزاف، مازال سوام خيالية، مازال طالع.